أهلا بيكم في فيديو جديد على قناة نور ملك العصافير. هنتكلم النهاردة عن تكلفة تربية طيور الاسترالي ومحتاجين كام عشان نجيب جوز استرالي. أول حاجة سعر العصافير، وسعر الجوز الشغال حوالي 100 جنيه، ولو هنجيبه من محلات هيبقى سعره حوالي 120 جنيه. ومحتاجين قفص مناسب وسعره بيبتدي من 50 جنيه، وفي حاجات ب60 وب70 وبتوصل ل150 جنيه. بعد كده محتاجين نجيب العش اللي سعره بيبقى حوالي 20 جنيه، ونختار عش الانجليزي اللي ليه بابان. ومحتاجين مسقة وأكالة وحامل للسبية وسوستة للباب، ودول على بعض سعرهم 10 جنيه. نيجي للأكل، جوز الاسترالي بياكل بحوالي 15 جنيه في الشهر، يعني بحسبة بسيطة كده ممكن تجيب جوز استرالي ب200 جنيه بالقفص بالأكل بكل المستلزمات، وممكن أقل من كده كمان، بس أنا بحسب بزيادة. دي كانت حسبة بسيطة ساعتكم لما تكونوا عايزين تجيبوا جوز استرالي. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، متنسوش تعملوا لايك وشير وفعلوا الجرس واشتركوا في القناة. مع السلامة.